اريد اروح اشرب من هذا الشاي اللي سويته. هذا الشاي اللي سويته ترى طعمه مو طيب. انا بالنهار اشربه عادي، بس الصبح احسه طعمه مو طيب. هاك نشوفه هسه راح اشرب من عنده، تباوع علي. طعمه الصراحة مر حنظل. بهيج وقت عادي، بس هو شنو نتيجته؟ والله حلوة، كلش حلوة نتيجته. هاك نشوفه، تباوع علي. هاك نشوفه، تباوع. مر الصبح مر احس انه، لان الصبح ما ادري ما احب اشربنه الصبح، ما احب اشرب اي شيء. اشوف انه مر. هذا اذا تشربين يوميا نص قلاص 3 مرات تصيرين عودان، لو تاكلي لك 10 كيلوات سمك صدقيني. الحامل ما ادري ترى، لا تسألني على الحامل، الحامل ما اعرف، اسأل ابو الاعشاب. على المو حامل، الحامل ما اعرف، اسأل ابو الاعشاب قال لي يصير ما يصير. هم دكاترة اكو بيهم اهل الاعشاب غير، ايش ما ادري كان مو انا هم اقول لهم هسه من عندي فشي اقول له اريد هيك علاج يعطون، ما يصير اخلي له شكر، ما يصير. بس اول مرة انه بيصير طعمه عادي. تصفينه بالمشخال يطلع بيه عودان، اذا ما تصفينه تحطين له مشخاله هيك وتصبين. ها شوفي هيك تصفينه. صدقيني تصيرين عودان اذا تشربين يوميا، بس انا ما اشرب يوميا، ما اريد اضعف حيل. يلا بنات راح اروح، اريد اروح للسوق. يلا bye bye، راح اروح للسوق. ها شلون؟ ايش تشتري من غراض؟ هذا موبايل بشيشين، اريد ارجع للمصلح. يشتغل وينطفي. اقول لك شلون انت شو تسوين بالسوق؟ بس قولي لي. لا انا اريد اروح. اي افتهم شو تسوين بالسوق؟ راح اشتري غراض. ايش تشترين؟ لبس حذائك. اي هو لبس حذاء. وكمامه لازم. اي شوف. وهذا بشيشين اذا شافك هم يشلب وياي. هذا اسمه شاي اخضر ورجل الاسد، تخلطينهن سوا وتفورين بالقوري. ها شو راويتها؟ ابوي شوني كافي دوختيني. تشترين هذا شاي اخضر بليف ورجل الاسد بليف، بس هو شوي طعمه مو طيب. اذا تشربين يوميا، بس اليوم يبين، اليوم باكر يبين عندك نتيجته. شوفي شربي يومين نص قلاص، مو يومين نص قلاص، يعني 3 مرات باليوم. بس الحامل ما ادري يصير لها ما يصير لها، ما اعرف، تسال الدكتور لازم. الحامل ممنوع عليها مرض مو زين، ممنوع، ما اعرف والله. الحامل ما اعرف، اني ما اعرف الحامل المن شاربه هي، غير لازم تغذي ابنها. المن شاربه الحامل، الحامل كل شيء مو زين على الطفل، اي شيء. هذا حتى حب الراس مو زين على الطفل. اريد اعلان، خابرين على الرقم الناشرته، وين حاطت الرقم الناشرته؟ هسه شوف انا لك. ماما جوعان. ايش وقت ينشرب بكيفك؟ ها يما جبن عرب، مو عندنا جبن عرب بقدر الخبز. روح اخذ هسه، شنو صغيرون انت؟ قدر الخبز يا ممير. الحامل ما اعرف ينشرب ما ينشرب، ما ادري، اسال الدكتور يا حبيبتي. الحامل ما ادري. الحامل اصلا هو اي شيء مو زين على الطفل، اي شيء، اي شيء، كل شيء هو مو زين على الطفل الحامل. انا اللي ادري بيه. ها قولي، ما اريدهن. اي والله انا هم اريد، اي والله انا هم اريد اعلان. يخابرونا على الرقم الناشرته يا قلبي. طول الشعر شوني يترتب. ما تقبل عمي، هي تقصقصه، توقف على الميز ابو المراية وتقصقص بيه، مو اني. انا ما احب الشعر الصغير، احب الشعر الطويل، بس هي تكرطف بيه. زينب يوتيوب. عمي شوني مو تقصين شعري، كان قاصته لو تقصقصين بيه. هي تقصقص بيه، هي تحبه صغير، انا ما اقصن شعرها. شوف الرقم سجلوا 0780، سجلوا 16 0780 16 19 548. موجود على انستا رقمي. مو بس هجيب باكر عطلة ما ادري. باكر دوام. باي. زينب قبل لا يسجل البث باليوتيوب. شوفي الواحد يبلي شنو يعني؟ زينب شعرك يتساقط لان مسويه نحت. صدق صدق ليش شعري يتساقط؟ شو له شغله بالنحت؟ انا درت بطلين دم بالنحت، داروا لي بطلين دم اني. عايفين شوني؟ اخذكم للسوق، اخذكم بس الموبايل ما بيشحن، لازم متان الكهرباء على ما تجي حتى شحنه، على ما تجي حتى شحنه لا روحه. لازم متان الكهرباء. لا مو لان نحت، لان الشربين عشبه. صدق؟ لا كذابات عليك الله، لان اشرب عشبه صدق شعري يتساقط. كذابات. اوقفي لي تك كذابات، علي من كذابات؟ صدق يجوز، صدق صدق من العشبه يقوم شعري يتساقط. من البنق والله. بس انا حقنت هواي ابر بشعري، شوفين ايش قد حقنت هنا ابر، اويل ايش قد حقنت ابر. باي بس شوفي هذا حلو. اي عيفي الصيف لبسي يدمر البنك. ها والله ما ادري كان البنك صدق يدمر الشعر صدق بنات. اي يمه اي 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 والله النحيت ورا الفترة يسوي مضاعفات، بس انا قاعد اخذ حبوب هواي مال المضاعفات. لو تشوفن الحبوب اللي قاعد اشتريها مال مضاعفات كومة كومة مال شعر. نقص حديد. دقن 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 عمي، عدشن اعلان، دقن ما عدشن اعلان عليكن الله لا تعطلني. الو الو الو. السلام، تفضل تفضل عيني. شنو اعراض النحت؟ هم يخوف بنات؟ هو ما يخوف النحت، بس من تطلعين من العملية ورا شهر وشهرين يسوي عندك خفقان والنوب تستعدلين. يعني انا هسه ورا 6 اشهر الا شوي خف الخفقان من عندي، يعني يسوي عندي خفقان من اصعد لدرج، اشيل علاقة مسواق ما اقدر، يقوم هيك اختنق، قلبي يصير كلش احسه ضعيف صدقني. بس انت من تطلعين من العملية وتشوفين خصرك هالقداته وجسمك يعني شلون اللعابه المرسومه، تنسين كل المرض. حاطي لك صونده بظهرك وصوندتين ببطنك هيك تسحب السوائل، بس انت تخيل من تشوفين جسمك شلون مقوس تنسين يا مرض يا شو اسمه، تشوفين جسمك شلون اللعابه. والله العظيم يخلي واحد صدق. يعني بنات انا كنت ما عندي نيه اسوي نحت، بس الصراحة رحيت عزة. ليش اجاني تحذير؟ عزل عزاك زنيبه، عزل عزاك زنيبه. ليش وديتي له تحذير؟ عزل عزاك زنيبه، عزل عزاك زنيبه، ليش بلغتن على الحساب؟ مو قاعدة اسولف وياك، لا لاعبه جولة، لا قايله الكن كبسلي، لا قايله الكن دعمني، ليش تبلغن على الحساب؟ جاني بلاغ من واحد، ليش خاله؟ لا قايله الكن دعمني، لا قايله الكن كبسلي، لا قايله الكن، قاعدة اسولف وياك. عمي بطلنا ما نسوي نحت، صدقني هاي السنة بالصيف ادور لي دكتور واسوي له اعلان ويسوي لي نحت، بس هالمرة العلاج على الدكتور فلوس. عمي العلاج مال النحت غالي، يكلف بال250,000. عود انا سويت اعلان للمستشفى وسويت اعلان للدكتور وكلفني العلاجات هواي، علاجات كلها ابر ابو الالف، هاي الابر الكبار هيك الوحدة، قانونات وعلى هاي من هنا زرفت منا لهنا كلها زرفت ايدي، هاي منا يومية ابره ب10 هنا يضربون اياها، ابره هالقدها توخر الورم ب10 هنا يضربون اياها يومية ابره. بس خيا من شفت جسمي عزة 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 هيك يصير مقوس الخصر هيك، وهاي هيك شلون اللعابه خيا يجي منا رفيع هيك جاي، يوم يجنن يجنن يصير. ورحت رخص صار ب2,000,000، النحت صار ب2,000,000 هسه. بس كون وحده تشوف لها دكتور زين، خو مو هيك تشيت عم خطره هاي العملية، عملية كبرى. تدرون طبوبون من الصبيح، من الساعة 9 الصبح 6 العصر اللي طلعت، كله بالبنك العام نايمة ما ادري، بس من طلعت شفت روحي عزة عزة عزة، قلت شنو هاي؟ ولك هاي صدق الدكاترة تلعب جولة وعلي مطلعيني شلون جسم اللعابه عزة، والله يستاهل مجاهدات مدري شلون، والله واحد يجازف بروحه. والله واحد يجازف بروحه تستاهل تعب. أنا كنت ما عندي نية أسوي نحت، رحت على بنات ببغداد عزمني، رحت خيي وشفتهن مناحتات، يما شفتهن شلون صايرات صاكات، وشوفن زنية بعيني، شافت البنات ناحته والله وصار لي واهس، انا وين النحت خيي، ولا اعرف النحت ولا هاي. قلت لها قلت هذا جسمك ليش هيك صاير حلو؟ قالن عمي نحت. قلت لها صدق يعني اكو دكاترة اسوي لهم اعلان؟ قالوا وي تعد الجمهور واذا تسوي لهم اعلان يسووش نحت خيي، وانا ما صدقت. بيوم اللي قالوا لي الدكتور وافق، قبل حضرت جنطتي مال جرودي وقبل البغداد، ما صدقت عيني ونحتت وجيتكم. النوب شفت النسوان مسويه خشومتها، هم اخذني الواهس، غيره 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 عم غيره مال النسوان. والله لو ما شفت كان السوين انا ما اسوي مرة مقروده، انا وين النحيت، شفت كان ببغداد ناحتات والله اخذني الواهس. الجسم حلو، قلت انا ليش ما اصير حلوة نفس ذني الفاشينيستات؟ خلنا نحت عمي، هي شبيها الدنيا، هي خربانة خربانة، وبكر عقب احنا ميتين فاطسين وياكل بينا الدود، خلنا نتونس خلنا نحيت. نحتت هسه شو اسوي؟ نحتت. حلوة على الطبيعة، يا طبيعة يا معوده مكرشات، احنا كل وحده كرشها نازل ركبتها، يا طبيعة، هي مال طبيعة. والله كل وحده كرشها نازل شو اسمه وصح لي طبيعة، يا طبيعة على بطنك كلها قصوها طوني اياها بعلاقة. والله هسه ويا نلبس بنطلون ورا براحتي، دشداشتي حلوة بنلبسها. طبيعة يا طبيعة، هي مال طبيعة. النهار كله نعبي بحلق هذا، النهار كله ناكل ثريد خبز تمن عنب خيار طماطم، النهار كله لف. طبيعة جاية تدور طبيعة، مو الطبيعة. والله يجيبها عبد صح الطبيعة يا طبيعة، كل وحده كرشها هيك. انا بطني كلها حطوا لي اياها بعلاقة وطوني اياها، طلعت من العمليات بطني كلها حاطوا لي اياها بعلاقة، كنت ما اقدر لا البس بنطلون لا هاي. هسه احسن لي عمي، والله احسن لي. سووا خفقان. والله انا صار عندي خفقان تقريبا بال4 اشهر، ظليت قلبي ضعيف، مو نفس يعني صار عندك مضاعفات. تسوين العملية قلبك ما يبقى نفس ما هو، يبقى 6 اشهر 7 اشهر الا يستقر قلبك. سووا خفقان، عملية النحت تسوي خفقان، لان هاي العملية يعني عملية كبرى عمي. هو اقول لك اذا تمام، اذا تردين تموتين مو الا بالعمليات تموتين. والله انا من طبت للعمليات قلت لهم اذا ما اموت بالعمليات يجوز اموت بفراشي. شين بنادم يجوز بفراشه يموت. شباب بنات المحتاج فلوس خلي يقول، بس امانه يكون يقول لي بصراحة هواي. اي والله ذا الفقار الوا والله تشتري لي تليفون، انا تليفوني تعبان شوفه، ولو هذا طلع رقم الوادم يدق علي، هذا تليفوني تعبان، الوا تشتري لي تليفون. اني اول شي مطلقه وما عندي هذا الفقار، وانت جاي تساعد الوادم. الوا هسه بثوابك، بثواب اهلك، بثواب روحك، بكيفك شلون تحسبها. ودي لي ايفون يلا. كان هم مطلقه وما عندي، يلا انت جاي تساعد وما عندك وتقول المحتاج، انا محتاجه كان ما عنداني، هو سقف شيك وكل شيء ما عندي. ودي لي ايفون يلا. وهو قاعد يقول المحتاج ما عنده خل يكذب. كانت ليش تكذب عمي؟ اذا ودى لي ايفون هذا ما يكذب. يلا ودي لي ايفون اصلا، مو تودي لي هذا ابو 100,000، لا ودي لي هذا النازل هسه ب3 ملايين ما ادري ب2.5 مليون، هذا ودي لي اياه. اي ايش تكسب بيه اجر؟ انا مرة رجل يصرف علي، ودي لي اياه. كذاب عمي، ليش تكذب ذي الفقار؟ كانت تدور متابعين، هذا يدور بس متابعين، كذاب. ايفون 16 مدى 13، المهم هو اسمه ايفون بس مو من هذا الصيني اللي يبيعونه بشارع العلاوه ابو 100,000، لا لا، ودي لي واحد اصلي على مود ادعي لك. يلا على مود ادعي لك بالمرة الصالحة والفروخ الصالحين مثل بشيشين. يلا ودي لي، ما وصك اخوي، ودي لي في ايفون. انت قلت المحتاج، عم انا محتاجه ايفون ما عندي. اريد اروح للعمرة هناك اصور بيه، تليفوني مكسر مو زين. سمعيت؟ ودي لي ايفون حتى من اسافر هناك اصور بيه يطلع وجهه حلو وهو وجهه ازرق والموبايل مكسر تطلع كاميرته مو زينة، حتى كل ما اصور بيه ادعي لك. يلا ودي لي حباب. شلون يوصلني؟ كان سهلة من يوصلني، بيتنا بحي الفرات بشارع المستوصف، سهلة يم المنتزه، مو اول زبالة ثاني زبالة بيتنا. عاد 13 11 بكيفك، بس المهم مو صيني، الصيني يخربط يقوم. ابويا لا تدقون، شنو هاي؟ خلينا اسولف ويا الرجال هذا يطلع بركة الله يطلع ايفون. يلا ودي لي ذي الفقار، انت مو تقول المحتاج؟ يعني محتاجه والله، محتاجه ايفون. ودي لي يم الزبالة، اي يم الزبالة الكبيرة، قلوا له يم الزبالة الكبيرة، مو الزبالة الصغيرة، الزبالة الكبيرة الهواي. يم هسه يم من ترديده عمي، يم شو اسمه ذي الفقار، انا هم اريد جهاز ايفون. اي عمي هجموا عليه، هذا يقول المحتاج، هذا لو يدور متابعين لو صدق يطي وحده من عندهم. هجموا عليه، هذا هجموا عليه بنات شباب، هجموا عليه حتى بعد ما يطب للبث، لو يشترينا لو لا يطب. يقول محتاج. انت كرامة، انت تقول اراويك جنسيتي، انا مطلقه ترى، وشارعنا كله يشهد علي، انا مرة مطلقه، وهي اول ما يعطون هسه مساعدات للمطلقات والارامل، وانا مطلقه اشتري لي ايفون. مو صحيح؟ انا مطلقه تريد جنسيتي، تعال اراويك جنسيتي والورقة مال الطلاق مالتي بيا سنة مطلقه، ها اراويك جنسيتي بيا سنة مطلقه واعطيك مستمسكاتي، وسال علي بالمنطقة خاف تقول زينب شو اسمها ما عندنا احنا سقفنا تشينكو، اعطيني ايفون. يلا هذول يشهدون، هذين البنات كلهم بالتعليقات يشهدن. شرد، اي والله شرد هذا، شرد بنات، شرد هذا ذي الفقار، قال المحتاج شرد. هسه من سمع بها ايفون طفر درب الصدمارد، شرد يا معود ذي الفقار. وين شرديت؟ شرد هذا، طلع حتى من البث شرد. هو كرم، هو قال، احنا ما قايلين له، هو قال بنات المحتاج مساعدة خلي يراسلني، وانا بالنسبة لي انا مرة مطلقه ما عندي رجل، وانتم اول ما تعطون مساعدات للمطلقات كان ما تعطوني ايفون، ايش بيكم؟ كان احسن من اللي عندهم ايفون. يلا شرد ابو السيارة، شرد ما طلع ايفون وشرد. عم 15 16 كل شيء كان. يلا بنات راح اروح للسوق، الجهاز ما بي شحن، شلون هسه اريد اشحن واروح للسوق؟ شلون بيه؟ صدقون هذا جهاز بشيشين صلحته ذاك اليوم ب 15,000 قوة، راده ب 20 تصليحه، ورحت للبصره اعلان وجهاز يشتغل ويطفي. شوفوا ما لعب بيه بشيشين، هذا يشتغل ويطفي وحد، عفته من الليل للصبح بالشحن يشتغل وينطفي. هذا بسكرج صلحه لي، اريد اروح ارجعه عليه، قل له عمي كنت عندي اعلان بالبصرة وما جيتك اني، ما يشتغل وينطفي ما ادري ايش بيه. هو من شغله هناك يمه قال لي لين ما بي شحن يطفي، قلت له عمي ما يشتغل، قال لين ما بي شحن، اريد ارجع له. راح اروح لسكرج، تجون سكرج؟ بنات سكرج راح اروح، راح ابدل، شلبس شلبسين يا زنيبه، شتلبسين يا زنيبه، بنات شلبس؟ حرامات اريد اشحن الموبايل على مود، يلا هناك اروح يم ابو الموبايلات اشحنه، يم ابو الموبايلات اشحنه وافتح لكم بث. الو الو يم ابو الموبايلات صدقونا شحنه وافتح لكم بث. البس فستان عريض، ها تخافن علي، فستان عريض، ها تقولن زنيبه ما نحبك، ها تقولن زنيبه ما نحبك. الو الو منو؟ الله يخليك حبيبتي. اي حبيبتي تدللين على ما شيء. حبيبتي هاي من اخلاقك رحم الله والديك. اول شيء عرفتك انت من السماوه، اول شيء عرفتك من السماوه انت وصديقه سرمد ذاك اليوم من ضافك وياي. وهذا شوية نظيفة. اي اول شيء عرفتك انا صديقه سرمد. صير شوية نظيفة يا طايحة الحاف. اي من اخلاقك. هاي من اخلاقك حبيبتي. تغلط وتفشر علي وانا طايحة الحظ وانا ما ادري شنو. الو تفضلي. تفضلي عيني. ها الو تفضلي حبيبتي. شلونك حبيبي؟ الله يخليك يا قلبي. بعد قلبي. بعد قلبي الله يسلمك. بعد عمري. حبيبتي مسحت الواتساب، ايش عندك انتي؟ اي بيا جمال شنو يا عمري؟ ماشي، انت من يا محافظة؟ ماشي حبيبتي، ترديني اجيك اسوي لك اعلان لو ترديني بس انشر لك؟ ماشي يا قلبي تدللين. اعطيك رقم الخاص، يعني راسليني على الواتساب وانا ارجع اتصل بيك. وقفي لي بس خلنا نكتب يعني ياخذون رقمي. السلام حبيبتي. بعد قلب الله يخليك حبيبتي، اهلا وسهلا بيك. وين تجين؟ انا ما اعرفك مو حبيبتي. اهلا وسهلا بيك. يعني تجين هسه من النجف؟ بس انا شوي وراح اطلع للسوق، يعني ما تلقيني بالبيت. ماشي حبيبتي، هلا بيك حبيبتي. والله جوعان. اكو جبن عرب بالقدر مال خبز وخبز حار اصمون هسه جبناه. الو الو، صباح النور. بعد قلبي حبيبتي، بعد عمري يا حبيبتي، يا عمري. بعد قلبي. هلا بيك يا عمري. لا يا حبيبتي اقري، ما حد يفيدك. بعد قلب الله يخليك يا عمري. ماشي يا روحي، ماشي ماشي يا عمري، ماشي. هلا بيك يا روحي، هلا بيك. بنات راح اسد البث، اروح لابو الموبايلات اشحن يم شيشين اصلحنه وارجع افتح لكم. شوفوا جهازي بشيشين عاطل هذا، اشوفه وارجع افتح لكم بث بالسوق. منو ذو الفقار؟ ما اعرف ذو الفقار يا قلبي.